السلام شباب، نتمنى تكونوا بخير. اليوم ان شاء الله غادي نكونوا في بارتي 2 من ديبول ار سي. في البارتي واحد في ديبول ار سي تكلمنا على 3 ديال لي باراغراف. بروميير باراغراف عطيتكم لا ديفينيسيون دان كوندونساتور. دوزيام باراغراف هضرنا على لي غولاسيون. اي تروازيام باراغراف هضرنا على سي ايكيفالون اون ديريفاسيون اي اون سيري. دابا شباب غادي نمشي للكاتريام باراغراف، غادي نهضر فيها على السيركوي ديال الشارج والديشارج. اول حاجه كيفاش كنميز السيركوي ديال الشارج من الديشارج. الا كان عندي في السيركوي جينيراتور راه عندنا شارج ديال كوندونساتور، وإلا كان عندنا سيركوي ما فيهاش جينيراتور راه حنا خدامين في الديشارج. يعني بروميير شوز هو نعرف نميز بين السيركوي ديال الشارج كيكون فيها الجينيراتور والسيركوي ديال الديشارج اللي ما كيكونش فيها الجينيراتور. دوزيام شوز غادي نعطيك كيفاش تمثل لو سونس ديال اي وديال لي زيليكترون وديال يو ار وديال يو سي. نبداو بلا شارج. لو سونس ديال اي عندهم ميم سونس ديال لاتونسيون ديال الجينيراتور، يعني اي ولاتونسيون ديال الجينيراتور عندهم نفس المنحى. يعني الا باغي نمثل اي كنمثلها مع لو سونس ديال او، لو سونس ديال الطونسيون ديال الجينيراتور. لي زيليكترون العكس، ولي طونسيون لا يو سي ولا يو ار حتى هما العكس. دابا اي كنديرها مع او، لي زيليكترون العكس، او لي طونسيون حتى هما العكس. بالنسبه للديشارج كاين فيها واحد البييج كيتعتبر اخطر بييج بالنسبه للديبول ار سي. ما غنرجع نفيريفيها معكم تندير الباراغراف ديال ليكسبريسيون ديال لانتونسيتي دو كورون، يعني نخليوها ترجع ليها فاش نهضر على ليكسبريسيون ديال لانتونسيتي دو كورون. دابا شباب وريتك كيفاش تميز بين السيركوي ديال لا شارج والديشارج، هذا بريمير شوز. دوزيام شوز شنو هي؟ وريتك كيفاش تمثل لو سونس ديال اي ديال او موان ديال يو ار ديال يو سي. اي لو ديرنيير شوز غادي نوريك كيفاش كتحدد لو بليس و الموان ديال الكوندونساتور. شوف غادي نهضر لك انا بواحد الطريقه بسيطه شباب، نعطي لك بواحد الطريقه بواحد الميثود سامبل. شوف فاش من بعد نشرحها لك بطريقه اللي غتحاول تستوعبها. فاش كتكون خدام بسيركوي ديال لا شارج عقل الكورون كيدخل للبليس، وفاش كتكون خدام بالديشارج الكورون كيدخل للموان. يعني دابا انا باغي نحدد شكون هو البليس والموان في هاد الجوج. كنتبع الكورون تبعو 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 تبعو، هذا اللي غيدخل ليه غيكون البليس. اوتوماتيكمون هذا غيكون عندنا الموان. الا كنا خدامين في الديشارج اللي غيدخل ليه هذا هو الموان وهذا هو بليس. بطبيعه الحال الا كان عندنا الكورون ديال الديشارج كنعاودها، راه كاين بيج خطير بالنسبه للديشارج شباب. في الشارج الا كنا خدامين في الشارج عندنا الجينيراتور راه الكورون الكتريك كيدخل بليس، ولا كنا خدامين في الديشارج ما عندناش الجينيراتور راه الكورون الكتريك كيدخل للموان. غير باش نفسرها ليك، باش نعطيك نجيستيفي لك هاد القضيه ديال بليس والموان، ما غاديش نبدا ندخل لك داكشي ديال لا شارج ولا شارج بوزيتيف ونيجاتيف، داكشي فوت عليه ما غاديش نهضر عليه. غنهضر لك واحد اللعيبه كتعرفها من طرون كومان. شنو هي؟ دابا فاش كنكون خدام بلا شارج الكوندونساتور اش كيدير؟ كيكون كوم ان ريسيبتور، كيكون بحال هو مستقبل. يعني الكوندونساتور هنا كيكون عندنا ريسيبتور، وكما كتعرفوا لي ريسيبتور الكورون الكتريك كيمشي من الموال بلس. لي ريسيبتور الكورون الكتريك كيمشي من الموال بلس، ولي جينيراتور الكورون فيهم كيمشي من البلس للموال. عقل على هاد المعلومه، في الالكتريسيتي لي ريسيبتور الكورون الكتريك كيمشي لينا من البلس للموال. اسمح، لي ريسيبتور كيمشي من الموان للبلس، ولي جينيراتور كيمشي من البلس للموان. دابا فاش كنكونوا خدامين في لاشارج راه الكوندونساتور ريسيبتور، يعني غادي يمشي الكورون الكتريك من الموان للبلس. ولا كنا خدامين في الديشارج كيكون كومان جينيراتور، كيكون بحال كيلعب لو رول ديال الجينيراتور. نعاود ماشي جينيراتور، كيلعب لو رول ديال الجينيراتور. يعني اش كيدير؟ كيزود لينا السيركوي بالكورون. هنا كيستقبل الكورون، هنا كيعطي لينا الكورون الكتريك. وكما كنعرفوا بلي الجينيراتور الكورون الكتريك كيخرج
كيمشي من البليس للموان. دابا شباب في كاتريام باراغراف عطيتك 3 شوز. بروميير شوز تعرف تميز ليا بين السيركوي ديال الشارج والديشارج بالجينيراتور. دوزيام شوز تعرف تمثل لو سونس ديال اي وديال او موان ديال او ار وديال اي سي. و تروازيام شوز تعرف كيفاش تحدد ليا لو بليس و الموان ديال الكوندونساتور. يلا نتمنى الباراغراف تكون واضحه. دابا شباب غنمشي 5 باراغراف، غادي نهضر على ليكواسيون ديفيرونسييل. واحد العدد ديال لي زيليب فاش كتقول ليه اودي شنو هما ليكواسيون ديفيرونسييل في ار سي، كاين اللي كيسحب كاين هنا غير ليكواسيون ديفيرونسييل ديال اي سي و ليكواسيون ديفيرونسييل ديال كيو. لا، on a 4 équations différentielles في الديبول ار سي. عندنا 4 ديال ليكواسيون ديفيرونسييل في الديبول ار سي. كاينه ديال يو سي لا طونسيون اي سي، وديال لا شارج كيو، او ديال الكورون الكتريك اي، وديال لا طونسيون او ار. غير دابا تبع معايا، غادي ندير معاك واحد القضيه مخيره ومزيانه. شنو هي؟ غنعطيك الشباب واحد الميثود اللي غادي نجبدو بها ليكواسيون ديفيرونسييل ديال يو سي و ليكواسيون ديفيرونسييل ديال كي في نفس الوقت. يعني نعطيك واحد الميثود اللي غتكون صالحه باش تجبد ليكواسيون ديفيرونسييل ديال يو سي و ليكواسيون ديفيرونسييل ديال كي في نفس الوقت. واو، تبع معايا وحل معايا دماغك مزيان وانتبه للهضره اللي بنقول. يلا دابخي لوا دو طونسيون اش عندنا؟ او ار بلس او سي. الا كان الجينيراتور خدام بلا شارج ايتيغال او، ما كانش الجينيراتور غيساوي عندنا زيرو. يعني هنا الا كان الجينيراتور خدام بلا شارج راه او، الا ما كانش الجينيراتور راه شحال؟ زيرو. شوف فوت ليا او سي، ما تقربش ليها. شنو غنديرو دابا؟ عندنا او ار بلس او سي ايتيغال او الا كان الجينيراتور او لا زيرو الا ما كانش الجينيراتور. اون او ار ايتيغال ار فوا اي، عوضت او ار بلا غولاسيون ديالها الوضعهم او ار ار فوا اي بلس او سي ايتيغال او او لا زيرو. et on a I est égal du q sur dt. عوض I بلا غولاسيون ديالها. ليطاب الاولى حطيت لوا دو طونسيون. ليطاب الثانيه عوض او ار بلا غولاسيون ديالها اللي هي ار فوا اي. ليطاب الثالثه عوض I بلا غولاسيون ديالها اللي هي دي دو كي على دي تي. واضح؟ دابا شباب باش نجبد ليكواسيون ديفيرونسييل ديال كيو ديال او سي اون 3 ايطاب بحال بحال. عندي 3 ديال لي زيتاب كنطبقهم سواء بغيت ليكواسيون ديفيرونسييل ديال اي سي اولا ديال كيو. فاش مختلفين؟ مختلفين في ليطاب الرابعه، في ديرنيير ايطاب، في ليطاب الاخرى. شوف الله يرحم لك الوالدين، دابا انت وصلتي هنا، الا بغيتي ليكواسيون ديفيرونسييل ديال اي سي غادي تعوض كي بالسي فوا او سي. شنو هو دي على دي تي؟ هو لا ديريفي، يعني سي شباب بتخرج سي بنديريفيو دابا كي، بنديرو لا ديريفي ديال كي اللي هي سي فوا اي سي. سي ايتين كونستانت بتخرج كتبقى ار سي دي دو سي على دي تي بلس اي سي ايتيغال او ولا زيرو. هذه دابا اللي جبت هي اللي كتسمى ليكواسيون ديفيرونسييل ديال اي سي. اش كنقصد ليكواسيون ديفيرونسييل ديال اي سي؟ هي واحد ليكواسيون اللي تكون فيها المجهول اولا المتغير الفاريابل هو ديك الحاجه اللي بغينا. مثلا قلت لك عطيني ليكواسيون ديفيرونسييل ديال او سي، خاصك دير واحد ليكواسيون يكون المجهول فيها هو او سي، داكشي اللي معاه كلشي دي بارامتر دي كونستانت. ولا قلت لك عطيني ليكواسيون ديفيرونسييل ديال كي، خاصك دير واحد ليكواسيون يكون فيها المجهول هو كي والاخرين كاملين دي بارامتر. دابا شوفوا ار عندنا كونستانت، سي كونستانت، اي او كونستانت، اي زيرو كونستانت. يعني شكون هو الفاريابل عندنا هنا؟ هو او سي. اذا هذه هي ليكواسيون ديفيرونسييل ديال او سي ايتيغال او لا شارج ايتيغال زيرو دي شارج. الله يرحم لك الوالدين. اش قلت لك؟ بغيتي تجبد ليكواسيون ديفيرونسييل ديال او سي، او ار بلس او سي ايتيغال او ولا زيرو. او ار هي ار فوا اي، اي ايتيغال دي دو كي سيغ دي تي. او كي سي فوا اي سي، وكتلقى ليكواسيون ديفيرونسييل ديال اي سي. الا بغيتي ليكواسيون ديفيرونسييل ديال كي اش كيدير؟ كاينين بعض الكلام لي زيليف اش كيدير؟ كيمشي هاد اي سي كيعوضها بكيو لس كيو سيغ سي، لان عندنا كيو ايتيغال سي فوا اي سي. اذا او سي ايتيغال كيو سيغ سي، ولكن من بعد كيضرب في سي. انا دابا غنعطيكم واحد الليله ساهله نطيحوا فيها ديريكت. غنضربوا من دابا في سي، الا بغينا نمشيو من هنا نضربوا كلشي في سي. دابا اش بتبقى هنا؟ ار سي دي دو كي سيغ دي تي بلس سي فوا اي سي تيغال كيو. كيو هي سي فوا اي سي.
ضربت هنا في سي، ضربت هنا في سي ولا كي، هنا غنضربو في سي وهنا غنضربو في سي، غيبقى زيرو. نعاود شباب، دابا الله يرحم ليك الوالدين عقل لي على لي زيتاب باش نجبد ليكواسيون ديفيرونسيال ديال سي ولا ديال كي. كنحط لوا دو طونسيون، كنعوض او ار بليكسبريسيون ديالها، كنعوض اي بليكسبريسيون ديالها. هاد 3 ايطاب سواء بغيت نجبد ليكواسيون ديال كي ولا ديال سي كنديرهم، كيتفرقوا في ليطاب الاخرى. الا بغيت ليكواسيون ديفيرونسيال ديال سي هاد كي كنعوضها بسي فوا سي، بغيت ليكواسيون ديفيرونسيال ديال كي كنضرب كلشي في سي. نتمنى ليدي والفكره تكون وصلت. يلا غنمشي شباب لجوج، غنهضر لك على ليكواسيون ديفيرونسيال ديال اي وديال او ار، نفس الشيء حتى هما غنعطيهم لك بميثود وحده. وريتك دابا بميثود وحده كيفاش تجبد ليكواسيون ديفيرونسيال ديال كي وديال اي سي، بحال بتولي انت دابا شادها واحد الميثود غير ديغنيير ايطاب هي باش مختلفين. دابا غنوريك واحد الميثود باش نجبد ليكواسيون ديفيرونسيال ديال اي وديال او ار. تبع معايا، البدايه غتبقى عندنا هي غنبداو بلوا دو طونسيون او ار بلس اي سي. الا كان الجينيراتور ايتيغال او، الا ما كانش الجينيراتور ايتيغال زيرو. من بعد غادي نعوض او ار بلا غولاسيون ديالها، او ار ايتيغال ار فوا اي بلس اي سي ايتيغال او ولا زيرو. غير يا شباب عندنا واحد البروبليم، هادشي اللي كيخلي ليكواسيون ديفيرونسيال، حنا دابا بنجبدو ليكواسيون ديفيرونسيال ديال اي، هادشي اللي كيخلي ليكواسيون ديفيرونسيال ديال اي عند بعض لي زيليف كتجيهم صعيبه. شنو هو البروبليم شباب؟ شنو هي اي؟ ليكسبريسيون ديال اي، لا غولاسيون ديال اي هي اش؟ هي لا ديريفي ديال لا شارج كيو، اوكي؟ هي سي فوا اي سي، اذا اي ايتيغال سي فوا لا ديريفي ديال اي سي. دابا شباب انا او ار اون فوا عوضتها بلا غولاسيون ديالها اللي هي ار فوا اي، اش درت؟ اكسبريميت او ار اون فونكسيون ديال اي. يعني او ار تهنينا منها، حنا باغيين ليكواسيون ديفيرونسيال ديال اي، او ار غير كنعوضها بالغولاسيون ديالها كنكتبها اون فونكسيون ديال اي. ولكن الاشكال فاش عندنا في او سي ما نقدروش نكسبريميو او سي اون فونكسيون ديال اي. كاين اللي بيقول لي علاش؟ لان اي عنده غولاسيون مع لا ديريفي ديال او سي، اي عنده غولاسيون مع لا ديريفي ديال او سي، ما عندوش غولاسيون مع او سي. نعاود، الا خلينا او سي ما نقدروش نبينو اي، لاننا ما نقدروش نكسبريمو الا كان عندنا اي ماشي كونستون، ما نقدروش نكسبريمو اي اون فونكسيون ديال اي سي، ما نقدروش نكسبريمو اي سي اون فونكسيون ديال اي. علاش؟ لان دابخي هاد الغولاسيون عندنا اي كتكتب اون فونكسيون ديال لا ديريفي. يعني انا هنا باش نبين اي خاصني نبين لا ديريفي ديال او سي. بلا كثرة الهضره الله يرحم لك الوالدين، حطيتي لوا دو طونسيون، عوضتي لا غولاسيون ديال او ار، توصل هنا دخل لا ديريفي على هذا الطرف ولا ديريفي على هذا الطرف، غادي نديريفيو هذا الطرف الاول كامل وهذا. عرفتوا علاش؟ على ود هذا باش يبان لينا لا ديريفي ديال اي سي. الا بان لينا لا ديريفي ديال اي سي نقدروا ديك الساعه نبينوا اي. وسير معايا دابا، يلاه ديريفيو معايا. ار كونستونت ها هي خرجت في لا ديريفي ديال اي، ها هي شفتوها، بلس لا ديريفي ديال اي سي. ار ايتين كونستونت خرجتها في لا ديريفي ديال اي بلس لا ديريفي ديال اي سي. لا ديريفي ديال او كونستونت، لا ديريفي ديال كونستونت ايتيغال زيرو، الا ديريفي ديال زيرو ايتيغال زيرو، يعني زيرو زيرو، لا في لا شارج لا في ديشارج. شوف اش خاص هنا باش يبان اي؟ شنو هي اي؟ اي ايتيغال سي فوا لا ديريفي ديال او سي. يعني شنو خاصنا هنا؟ سي. يعني من هنا لهنا شنو درت؟ ضربت كلشي في السي، ها هي ضربت هذه في السي، والسي فوا دي او سي على دي تي ايتيغال اي. نعاود باش تبان الفكره ديال ليكواسيون ديفيرونسيال ديال اي. حطيت لوا دو طونسيون او ار بلس او سي ايتيغال او ولا زيرو، عوضت او ار بلا غولاسيون ديالها ار فوا اي. من بعد في لي زيتاب الثانيه بعد ما عوضت او ار فوا اي دخلت لا ديريفي على كلشي، ديريفيت هادشي كامل. ار كونستونت خرجتها بقات عندي مضروبه في لا ديريفي ديال اي بلس لا ديريفي ديال او سي ايتيغال لا ديريفي ديال او في لا شارج اللي هي زيرو لان او كونستونت، او لا ديريفي ديال زيرو في ديشارج اللي هي صفر. من بعد ضربت كلشي في السي، ضربنا هذه في السي وهنا ضربنا في السي، بتولي سي دو دي او سي على دي تي ايتيغال اي. اش بقات لينا؟ ليكواسيون ديفيرونسيال ديال او ار. راه قلت لك حاول تضبط ليا غير كيفاش تجبد ليكواسيون ديفيرونسيال ديال اي. باش تجبد ليكواسيون ديفيرونسيال ديال او ار ما غدير والو،
سير جبد ليكواسيون ديفيرونسيال ديال اي، ها هي سير تجبد ليكواسيون ديفيرونسيال ديال اي وضربها في ار. نعاود باش تجبد ليكواسيون ديفيرونسيال ديال يو ار، جبد ليكواسيون ديفيرونسيال ديال اي وضربها في ار. وشوف معايا غنجيو نضربو هاد الطرف في ار، نضربو هذا في ار. دابا ار بتكون على الاكستيريور ديال لا ديريفي، في الخارج ديال لا ديريفي، ولكن نقدر ندخلها للانتيريور. عندي الحق لان كون كانت عندي لا كونستونط لداخل ديال لا ديريفي كنخرجوها. انا دابا ار غنضربها هنا ولكن غندخلها للوسط. الا دخلتها للوسط اش بتولي؟ ار في اي هي يو ار، يعني بتولي ار سي لا ديريفي ديال يو ار دي يو ار على دي تي بلس نضربو تا هادي في ار، ار في اي بتعطينا يو ار 0 في ار ايتيغال 0 اي 0 في ار ايتيغال 0. نعاود باش تجبد ليكواسيون ديفيرونسيال ديال يو ار كتجبد ليكواسيون ديفيرونسيال ديال اي وكتضربها فاش؟ في ار. كتولي فين ما عندك اي كتولي هي يو ار. وراه شرحت لكم هذه اللي يجي يقول لي شي واحد لا راه ار بتكون برا، راه الا كانت بتكون ار برا ديال لا ديريفي، ولكن عندي الحق ندخلها للوسط. واضح؟ دابا في هاد البارتي غنحاول نتوقف هنا. في البارتي 3 غادي نتكلم على اهم باراغراف واطول باراغراف عندنا اللي هي لا سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال، وغادي نتكلم على ليكسبريسيون ديال كورون الكتريك. تهلاو، نشوفكم في الفيديو الجاي.